مشاهدينا الكريم اينما كنتم، جمهورنا الرياضي الكريم، سيداتي سادتي، اهلا ومرحبا بكم في عدد جديد من برنامجكم كلوب، البرنامج الكروي اليومي المخصص 100% لكأس افريقيا لكرة القدم. كما جرت العادة طيلة 90 دقيقة سنعيش مع بعض كل صغيرة وكبيرة في مشوار المنتخب الوطني لكرة القدم اللي نتمناه يطول حتى النهاية، نتمناه ينتهي إن شاء الله بالأفراح في هذا الكان. وكما جرت العادة كذلك قبل كل شيء نرحب بالجمهور تاعنا اللي راهو حاضر دائما في المدرجات، مدرجات بلاطو كان كلوب. وقبل ما نتكلم قبل كل شيء كما جرت العادة كذلك نرحب بالفريق تاع التقنيين تاع المحللين تاع برنامج كان كلوب اللي تعودتوا عليهم، اللي حبيتوهم منذ بداية الكان. تحت تصفيقاتكم نرحب بكريم مدمور، ناصر بويش، ناصر بويش، فاروق بالقايد، جمال راشدي. السلام عليكم، مرحبا بك. في عدد اليوم يشرفنا بحضور عضو المكتب الفيدرالي مرشح الاتحاد الجزائري لكرة القدم لانتخابات عضوية المكتب التنفيذي للكونفدرالية الافريقية لكرة القدم. هذاك البوست اللي رانا نحوسوا عليه منذ عدة مواسم. عمار بهلول تحت تصفيقاتكم نرحب به كذلك. مرحبا بك. كيفاش رانا 24 ساعة قبل مباراة حاسمة ضد منتخب غينيا، والمنتخب الوطني راهو يعيش، راح يلعب مستقبل تاعو في كأس افريقيا للامم. كيفاش راك عمر بهلول؟ والله مرتاح، اعتقد انا غدا الفريق سيدي مهامه كما ينبغي، الامور كل يعني متوفره، اللاعبين، مدرب، مسيرين، الاعلام، الجماهير، كل شيء موجود باش الفريق تاعنا يدي قدوه مقابله كبيره. وانا متفائل، احنا متفائلين جدا بان الفريق غدوه ان شاء الله سيتاهل الى الدور القادم. متفائلين خاصه بعد ما سمعنا كلام جمال بالماضي في الندوه الصحفيه اللي عقدها اليوم. راح نشوف عمر بهلول، راح نشوف عناوين عدد اليوم للوقت اللي ترتاح فيه. في عدد اليوم من حصة كان كلوب بالماضي يطمئن بخصوص غينيا ويؤكد أن سيناريو المغرب لن يتكرر مع الجزائر. المنتخب الوطني يجري آخر حصة تدريبية استعدادا للمواجهة الحاسمة أمام غينيا. نيجيريا تقصي حامل اللقب في مباراة مثيرة وتضرب موعدا في دور ربع نهائي. أنصار المنتخب المغربي تحت الصدمة وينتقدون المدرب رونار وكتيبته. عبد النور حميسي يحلل بالمعطيات تركيبة غينيا ويكشف عن الطريقة المثالية للإطاحة بأجمل بول بوت. تحية مجددة مشاهدينا الأكارم لضيوف الأكارم كذلك سي عمر بهلول، جمال راشدي، فاروق بالقايد، ناصر بويش وكريم متمور. كما جرت العادة مشاهدينا الأكارم نبدأ بأول فقرة الخضراء في الكان. والبداية مع الندوة الصحفية اللي عقدها اليوم جمال بالماضي 24 ساعة قبل مباراة الحاسمة، مباراة الدور الثمن النهائي اللي راح تجمع المنتخب الوطني بالمنتخب غينيا. راح نستمع إلى أهم ما جاء في الندوة الصحفية للناخب الوطني جمال بالماضي. C'est des matchs, j'appelle ça des petites finales. En tout cas, c'est comme ça que j'ai amené ça aux joueurs. Tu gagnes, tu continues, tu perds, tu rentres à la maison. Donc, il est sûr que l'approche et la préparation, surtout d'un point de vue psychologique, est peut-être un petit peu différente. Donc, nous, on en a conscience. Les joueurs en ont conscience aussi. Et on fera en sorte d'être prêt pour cette première petite finale. Il n'y a pas besoin de voir le Maroc se faire éliminer pour être averti. Ça fait depuis le début qu'on est sur la préparation. Dès qu'on a eu l'info comme quoi on allait jouer contre le Guinée, on s'est mis de suite sur le boulot et on a
et le match avec le plus sérieusement possible. Donc, non, on sera pas. Si on doit perdre, c'est parce que la Guinée sera plus forte. Ils ont des meilleurs stats que nous lors de nos confrontations. Donc, juste ça, ça devrait déjà, si on avait encore besoin, je le répète, ce qui n'est pas le cas, d'être averti, juste ça, c'est déjà en soi une mise en garde. ناصر بويش نبدا معاك. جمال بالماضي يتكلم على هذه المباراة نهائي، أول نهائي راح يلعبوا المنتخب الوطني. ما نسحقش أنه نشوف يعني إقصاء المنتخب المغربي باش يعني نكونوا حذرين في هذه المباراة. نظن انه sur le plan déjà sur le plan mental il y a Jamel peut-être le travail تاعو il a axé plus sur ça على هاد الجهه هذه. C'est vrai que peut-être إقصاء الفريق المغربي c'est pas mais la réalité elle est là. La réalité elle est là. Les statistiques sont là. Donc il faut se préparer pour ces petites finales كما قال صح. هذا نهائي لأنه كاين 3 أدوار. نظن أنه شاك باش تلحق للنهائي كاين نهائيات صغيرة. Et c'est bien dit. كل واش قال نظن أنه c'est il est lucide, serein, واش قال كاع في محله. Et je pense que ça sera sur un travail plus psychologique qu'autre chose. Mais نظن أنا il est confiant. نظن sincèrement كي تشوف لو ديسكور تاعو هدايا في لا كونفيرونس دو بريس il est confiant. كيما حنا راني tous confiants هنا الجمهور il est confiant ان شاء الله. Ça nous donne surtout de la confiance. C'est sûr. Il n'y a pas plus simple qu'un discours كيما هذا. Il a tout dit, il a tout résumé. Donc il reste que les matchs, la réalité c'est le terrain. قال كلمة شابة تخسر تمشي للدار تربح تكمل. C'est très simple. نعم كريم. Dans son regard, on sent une grande détermination. Pour moi, c'est ce qui m'a frappé en dehors des mots, parce que après c'est de la communication, mais on sent une vraie détermination et voilà, et qu'il est prêt. Comme il l'a dit, ça aussi, qu'il était prêt, et qu'ils se sont bien préparés. Et puis après, dire que voilà, le Maroc, ça a averti. Aujourd'hui, il y a eu aussi 2 matchs. Je veux dire, c'est des professionnels. Ces scénarios, ils ont eu, tous, ils les ont même en club. Je veux dire, même quand on joue les matchs de coupe, les premiers tours, c'est souvent contre des équipes plus petites sur le papier ou de division inférieure. Donc c'est des scénarios que tout le monde connaît. Et en plus, je veux dire là, à ce stade-là, il n'y a plus de petits. Il n'y a plus de petits. Donc tous les derniers matchs ont prouvé ces faits-là. Il y a le Maroc. Aujourd'hui, il y a l'Égypte, on en parlera plus tard. Bien sûr. Le Cameroun tenant du titre aussi aujourd'hui. Donc voilà, le message est clair pour tout le monde. فاروق جمال راشدي. جمال بالماضي يعني ياكد ويطمئن انه ما راحش يكون تراخي. المنتخب الوطني يحضر 100% هذه المباراه. حتى يقول لو نخسر، هذه كره القدم يعني لو نخسر يعني معناه راح يكون باللي منتخب غينيا راح يكون احسن منا. احنا ما راحش نطلقوا هذه المباراه. جمال انا نظن باللي ما حبش يدير اون بريسيون سوبليمونتير برك هذه في الكلام هذا. هو اللي عنده اللي سوران تري ديتيرميني على باله واش يدير. لي جوار على الديسكور ديالو باين معروف مع اللاعبين دوبي لي ديبي. وقال لهم شحال عده مرات قال لهم مازال ما درنا حتى حاجه، ربحنا 3 ماتش. صحيح. لا كومبيتيسيون من المباراه الاولى يعني في الشوط الاول تاع المباراه الاولى قال لهم ما جيناش على مباراه، ما جيناش على مقابله واحده. وهو واش قال الى انسيستي، انا سمعته قايل مع الاول قال لهم هذه لا بريباراسيون بسيكولوجيك هذه بديناها عندنا مده، ما نستناوش حتى الماتش تاع غيني باش نحطوا اللاعبين يعني دون لو كونتكست هذا. دونك الاشاره تاع المغرب، الانهزام المغرب واليوم ديال مصر يعني زاد عطالو اشارات اخرى باللي المقابله ماهيش راح تكون بالك سهله بزاف. صحيح. ولكن نحس انا كما قال كريم اون سون لا ديتيرميناسيون دون سون ريغار، اون سون لا سيرينيتي. لا بروف في لا كونفيرونس دو بريس il a même lancé une boutade en direction d'un journaliste guinéen. قالوا حبيت نعطيك لا كومبوزيسيون تاع ليكيب تاع لا غيني نعطيها لك. بون ما عطاهالش، ما دارش كيما كونت السنغال. مي نوباش كو il a voulu un petit peu يعني ينقص من الضغط هذاك. نعم. نو انا كمل قلت لك هضرنا انا لا كونفيرونس دو بريس تاع جمال ولا ما نديرش عليها بزاف باسكو عنده ان ديسكور واحد اخر مع لي جوار. مع الجوار عنده ان اوتر ديسكور، مش راح يمد لك هو لي كار ديالو.
لا لا كونفيرونس. ماشي لي كارت فاروق القايد، لكن راه يتكلم على لا ديتيرميناسيون، راه يتكلم على ليتا ديسبري داخل المجموعه في وي حاجه باينه هذه. قلت لك واش واش يقول في لا كونفيرونس ماشي كاع واش راح يزيد يتكلم على هو على بالو. بيان سور سي ان ماتش امبورطون، سي اون فينال، سي اون فينال. و ميم طون كي تشوف ليليميناسيون تاع المروك واليوم تاع ليجيبت تحب ولا تكره حامل اللقب واللي يلعب النهائي راح تمد لك اون فورس واحده اخرى، راح تمد له اون فورس بين واش دار لا كونفيرونس اللي دارها قبل ما يكون لي ماتش، ودوكا عنده اون ايدي واحده اخرى. وغدوه واليوم بالك بتاتخ اليوم زاد لهم لا رينيون ابخي مور العشاء كدا يدير لهم لا رينيون هذيك وين عنده لا ديسكور ديالو ديريكت. وتحب ولا تكره ما كاش ايكيب كبيره وصغيره، ولا كيني ماشي ايكيب صغيره. بتات حنا نهضروا ما كاش ايكيب صغيره، ما كاش مام لا كيني راهو في المستوى تاعهم. كاين اللي قالوا البنين منتخب صغير. نقول لك علاش دوكا يهضروا على البنين صغير، باسكو الجيري في لا كومبيتيسيون دو طلعوا لا بار الفوق. سينو افون حنا لا كيني كانوا فافوري علينا، في لا كيني كدايا فوتبول كينيا صافي دي زاني لا كيني كانت تجي تربحنا هنايا، عندهم دي جوار دو كاليتي. مي دوك كي قلت لك علاش الجيري ولات فافوري، هنا واحد ما كان فافوريزي ليكيب ناسيونال ديالنا. مي تشوف لي 3 برومي ماتش هذوما العالم كاع يهدر، نقولوا لافريك كاع تهدر على الفريق الوطني ديالنا. دوكا ما نقولوش ايكيب صغيره ولا ايكيب صغيره ولا ايكيب كبيره، سي فينال دق حديدك. وجمال بالماضي على مام لي جوار، مام الجوار كاع عنده في راسو حاجه، ما يقعد الجوار ما يستناش لازم غير الكوتش اللي راح يموتيفيه ولا. مام الجوار راه عنده سي لا كارير ديالو، ستان شالونج وين الناس يتحلم، عندهم ناس فاميلتهم، عندهم جمهور موراهم، هما عندهم على بالهم يقراو المقابله قبل ما يلعبوها. لي جوار سي دي بروفيسيونيل. سيغ جمال يزيد يموتيفيهم باسكو ابخيسي التيران. فاروق بالقايد هذو لي جوار بروفيسيونيل. جمال بالماضي عاش معاهم بدايه الكان في دور المجموعات سي عمار بهلول اللي كان في مصر مع قريب من المنتخب الوطني قبل ما يدخل الجزائر. وغدوه ان شاء الله راح يطير لمصر ان شاء الله تلحق بالمباراه سي عمار بهلول. نلحق عليها ساعتين قبل نكون ان شاء الله. ان شاء الله لحظه حجه الملابس نستنى ان شاء الله. كيفاش راهو عايش الفريق مع بعضه، كيفاش راهي ليطا ديسبري، كيفاش راهي الاجواء داخل المجموعه في المنتخب الوطني. ويعني وتعرف المنتخب الوطني قبل جمال بالماضي، يعني كانوا زوج ناخبين وطنيين، يعني كان الكراز وكان رابح مجر. واش اللي تغير في الاجواء داخل المنتخب الوطني؟ هو الشيء اللي تغير اولا هي الثقه بين المدرب واللاعبين. اعتقد باللي اللاعب قاعد يعيش والمدرب يعيش نفس المسيره في وسط الفريق. انا نقول باللي اليوم ما بقاش فرق بين اللاعب والمدرب، لان التواصل قاعد لا كومونيكاسيون باس تري فيت اونتر لو جوار اي لونترينور. اوجوردي نجمو نقولوا اليوم الشيء اللي كان ناقص في اللاعبين لقاوه عند بالماضي. لقاوه هي طبعا، والزملاء التقنيين هنا يفهموا خير مني ان الروح القتاليه كانت ماهيش موجوده. نجم نقول لك التحفيز هذاك لاسبي بسيكولوجيك ما كانش عند اللاعبين. كان اللاعبين كيخشوا قبلنا احنا نتسائلوا لماذا اللاعبين هذم في النوادي تاعهم راهم في المستوى كيجيو عند الفريق الوطني بشيء اخر. اليوم وصلنا محرز ماهوش نفسه في المنتخب الوطني قبل مجيء وصل بالماضي بالطريقه تاعو ويفهم عقليه تاع اللاعبين، ان اللاعب اللي يجي من النادي تاعو قاعد يلعب اكثر ما قاعد يلعب في النادي تاعو، قاعد نلاحظوا فيه خاصه من الروح القتاليه اللي شفناها خاصه في واش اللي دار الفرق يعني عند طبعا بالماضي. هو ان ما يخفاش عليك بالماضي هو كان لاعب، وهو كان لاعب نفس الشعور اللي عنده، كان يعرف كيف مشاه عند اللاعبين. لان ما يخفاش عليك هو كان في الفريق الوطني وكان مع الزملاء. انا نقول باللي يفهم مليح العوامل الاساسيه اللي اللاعب لابد ان يكون يمتلكهم باش ينجم يخش في الملعب يدي دوره كما ينبغي. وهذا من الاشياء اللي هو زرعهم سي بيان سور سي الثقه لسبري دو جروب. اليوم شفت اللاعبين كيف يكون مع بعضهم، اللي يلعب ولا ما يلعبش ما كيف بكري قاعد تشوف حتى اللاعب كي يخرج يعمل حوايج ربما سلبيه في البوندو توش. اليوم ما بقاتش دركا حتى اللاعب اللي احتياطي قاعد يستنى غير في الفريق تاعو باش يسجل ولا حاجه. انا نقول اليوم وصلنا ان بالماضي عرف كيفاه يزرع. سي عمر بهلول كنا قادرين نجيبوه من قبل
كان ما ضيعناش الوقت دركا ربما. دركا الحمد لله انا نقول لك انا الشيء اللي قاعد ربما ما هكذا هكذا في الاتحاد الجزائري لكرة القدم هذا هو الكلام حاليا، هذا هو الكلام. لو كان علاش ضيعنا الوقت مع الكراس مع محمد كل احترامات ربما شاطروني الاخوه انا نقول بالماضي في وقت قياسي يعني من كان غير المستحيل ان في الوقت هذا يقدر في يخش الكان بالعقليه اللي دارها اللاعبين، لان لابد باش مدرب باش يلقى فئه يلقى لاعبين اللي كانوا في وضعيه اخرى يعني سلبيه جدا. لازم يكون مدرب كبير. المدرب الكبير هو اللي يقدر في وقت قياسي بس يزرع هذيك الاشياء اللي كانت ناقصه في وسط اللاعبين. واليوم الحمد لله كما تشوفوا دليل عن ذلك. انت شكون هو يتخيل لك ان المقابله الاخيره راح يغير لك الكل لاعبين؟ صحيح. شوف هو الرؤيه تاعو الاستشرافيه كيفاش حب يوصل حتى اللاعبين الاحتياطيين حطهم في مقابله كامله. شوف كيفاش باه يربحهم الكل باش يعودوا كل اخوه مع بعضهم. سي عمار يفو فينير ليكسبيريونس التجربه اللي كانت عنده جمال اللي فاز بكاس الخليج. دونك راح نتكلموا عليها وتكلم على عقليه جمال بالماضي. نو سادير يا ان فيكو اللي سهل له ربما. قبل هادشي من فضلك ناصر، لما يتكلم على هذاك الكلام الجميل اللي راهو يتقال على المنتخب الوطني، على يعني لو تيتر تاعو اللي حصل عليه في الدور الاول احسن مدرب في الدور الاول في كاس افريقيا. نستمع الى مره اخرى لجمال بالماضي خلال الندوه الصحفيه اللي عقدها اليوم. Les joueurs ont envie de continuer dans cette compétition et envie d'aller le plus loin possible. Il y a eu beaucoup de choses de dites sur notre parcours jusque-là. Beaucoup d'éloges de fait. Bon, en même temps, c'est d'une certaine manière mérité pour les points qu'on a pu prendre, le parcours sans faute jusqu'à maintenant. Ce qu'on a pu se dire avec tout le monde, c'est que voilà, pour moi, de manière générale, les éloges, trop d'éloges, rendent faible. Moi, bon, c'est sûr que cette distinction, ça flatte l'ego de secondes, mais pas plus que ça. Moi, à la limite, quand les distinctions personnelles en tant qu'entraîneur, ça veut dire, est égal pour moi à meilleur staff, meilleur joueur. Karim. Bon, je vais mettre en contexte Jamel Belmadi pour que les gens sachent, parce que après ils vont penser que je suis son ami ou quoi que ce soit. Je l'ai rencontré 2-3 fois, mais j'ai jamais joué avec lui, j'ai jamais vraiment, voilà, on s'est croisés 2-3 fois. Non mais tu n'as pas besoin de préciser, hein, franchement. Oui, non mais je veux dire, ce qu'il faut dire c'est que moi je veux dire que je suis fan de sa façon de communiquer depuis le début de la compétition. Il faut dire les choses comme elles sont, sa façon de penser. Un exemple à suivre. Oui, un exemple à suivre. Tu débutes ta carrière d'entraîneur. Non, mais oui, moi j'apprécie cette façon de communiquer. Je veux dire, il est là, il a la tête reposée, il sait que voilà, sa façon de penser, j'apprécie énormément. Donc après, c'est pour ça que je voulais préciser que j'ai pas de lien particulier avec lui, mais il faut reconnaître que voilà, il a un bon état d'esprit, il sait communiquer. Trop d'éloges, ça rend faible. C'est une belle phrase. Non, mais c'est des éloges aussi qu'il partage avec tout l'ensemble du staff. Il a parlé du staff, il n'a pas parlé de sa personne. كاين d'autres entraîneurs qui se gargarisent راهم بعاد وهم يقولوا بلي الخدمه تاعنا بدات تبان ولا مانيش عارف دي زيستوار كوم سا دورمير دوبو. دونك هنا هذا الانسان او كمان متواضع عنده النتائج، على باله بلي جاي النتائج وعلى باله بلي لي زيلوج هذو سون ميريتي. وهذا الشيء راهو ينقلوا ينقلوا بيان سور، ينقل هذا l'humilité تاعو il la transmet. Voilà, mais il a conscience aussi que s'il perd demain, ça peut être le plus nul entraîneur du monde, donc il sait que ça va vite dans les deux sens. Donc il a les pieds sur terre. L'un n'empêche pas l'autre. Tout ce qu'il a fait, je veux dire, peu importe ce qui se passe demain, tout ce qu'il a fait, il a fait beaucoup de bien. L'équipe nationale était dans une situation... On a fait plusieurs pas en avant. Voilà, on a été vraiment dans une situation difficile. Donc voilà, dans tous les cas, ce qu'il a fait, il faudra le reconnaître. Et en espérant que l'aventure continue. Et sa façon de s'exprimer, en tout cas, ça faisait longtemps qu'à la tête de l'équipe nationale, on n'avait pas ce... Oui, ce charisme. Ce genre de charisme. ناصر جوستومون راني معاك لما يقول انه صحيح انه نستاهل هذا الكلام، لانه درنا لحد الان مشوار في المستوى، لكن ما راناش هنا باش الناس تقول لنا باللي انتم احسن فريق تلعبوا مليح. رانا هنا لهدف يعني اكثر اهميه، هدف اكبر من كل هذا الشيء. رانا هنا من اجل التاج القاري. ناصر بويش، انا قلت لك هو التجربه تاعو، قلت لك وين فاز بين تورنوا تاع كاس الخليج. نعم. هو نعم دائما اليوم على باله هو ضاد المرحله الاولى سوني كان ديبي، كان مفتاح باش يدخل المنافسه هذه.
دخلها كوريكتومون 3 ماتش 3 فيكتوار، اداء بدل تاع لاعبين، كل شيء كان لصالح المنتخب ولصالحه هو. دونك اوجوردي حتى يعني على يعني مواقع التواصل الاجتماعي كاين اللي يقول لك باللي جبنا بالماضي باش يدير لنا فريق واحد دار لنا زوج يعني. انا قلت لك حتى الاعلام صدير اترونجي اللي قال لك بلي الفريق الجزائري عنده 2 زيكيب يقدر يلعب لو تورنوا ماشي النهائي حتى النهائي نو افيك 20 ماتش يقدر يلعب نو. لكن الاهم هو انه في لو ديسكور تاعو اللي كويرون اللي سوران قال اشياء كثيره، قال انه ترو ديلوج سي فيري تهضر عليا بزاف صافي نجوي موفي تور. زاد تكلم على لو كان تخسر سا سي امبورطون سا سي بيان دي اوسي سي تو بير كونت لا غيني نخسروا كونت غينيا سي كي سون ميور كو نو. هذا هو سي سا يا فيلوزوفي هنا باش دين فاس هذه هي يا يو بليزيور سون دو كلوج لو ديسكور اي كويرون سادير لو كان تقراه بيان دونت لي تعاود تسمعوا ايتو سادير تو سور سادير راح تلعب اللقاء بالهدف تاعك هو التأهل إلى الدور المقبل. هذه هي. Si préfère qu'on le critique pour continuer à avancer, on va le critiquer. فاروق بالقايد وتكلم عليها نقطة مهمة تكلم عليها جمال راشدي، ماشي جمال بالماضي، تكلم عليها جمال راشدي. ما يقول أنه يعني منذ بداية المنافسة نسمع اللاعبين يتكلموا على المجموعة، محرز يتكلم على المجموعة، بونجاح يتكلم على المجموعة، أشياء يعني اللي غرسها في المنتخب جمال بالماضي. اليوم جمال بالماضي هو اللي يتكلم على المجموعة، يتقاسم كل شيء مع المجموعة، حتى اللقب تاع أحسن مدرب في الدور الأول يقول لك هذا معناه أنه عندي أحسن لاعبين وأحسن طاقم فني. احنا قلناها اخ محمد، قلت لك احنا من الاول ربحنا مدرب ليسونسي. احنا في تونوا افون تونوا ربحنا مدرب، باسكو المدرب ما راش راح يحبس لا كارير ديالو تحبس غير في تونوا هدايا، باسكو مازال عندنا كما يقول لك طريق طويله. ماذا بينا ان شاء الله جمال دوك هذا التيت اللي عطاوه له تاع ميور اونترينور هو بولوي يحوس لاكوب، يرفد لاكوب هو ميور اونترينور هادي ما حتزيد له والو. كما يقول لك شغل ان تيتر هكذايا زياده. هو المهم حنايا جمال يقعدوا الناس واحد كيما هذا اللي لازم الناس كاع توقف معاه كلكو سوا، باسكو سي ان الجيريان ويحب بلادو ويحب الفريق ديالو وراهو يمد كيما راهو فرحنا بارابور لي زيترونجي، باسكو الناس كاع تهضر عليه دي كرون جوار دي كرون زونترينور دي كونسلتون. تما هادي صافي لونطون الجيريان ولا شغل محقور كي نروحوا نلعبوا دي تورنوا كيما هادي شغل تسمع غير الحاجه اللي ماشي مليحه. دوكا نحبوا ولا نكرهوا، دوك خرج ميور اونترينور، عندنا ميور جوار ميور اتاك ميور ديفونس، لازم نفرحوا بها. سي كراسا جمال بالماضي باسكو سي لونترينور، نحبوا ولا نكرهوا سيرت لي جوار مي لونترينور كي يخسر سي لونترينور، كي نربحوا يبدا يقول لك لي جوار بيتيت لو بريزيدون بيتيت كذا. مي جمال هو يعرف شخصيته، قال لك انا ما نسحقش هذه تاع تقول لي ميور كدايا، انا جيت لهنايا باش نروح جوسكو بو تما لازم يا في فينال يا لازم نجيبوا لاكوب. دونك ان شاء الله يكمل. انا هو قال لك مام بعد شهر اوكاو نخرجوا من هذا التور هدايا تسمح بيقول لا غيني خير منا. هذا قلت لك ستان ديسكور اللي يقولوا هو بيان سور، مي غدوه راح يموتيفي. نعرفوا انا جمال عشت معاه، نعرف لونغاج ديالو، باسكو انسان يحب الوطن اوطون كان جوار. سي كوا لونغاج تاعو في الفيستير فاروق القايد؟ لونغاج ديالو تاع بلي كاين ناس بلاد 40 مليون يتسنى فيكم. 40 مليون ورانا في مومون رانا في حساسه. راكم ترجعوا الفرحه. دوك الناس تهضر غير على ليكيب ناسيونال، تحب ولا تكره، نساو كلش، نساو الهموم ديالهم. هذا ديسكور مام لي جوار يعرفوه باسكو معايشين وفاميلتهم معايشين. هذا وجمال ما يقدر يزيد لهم والو. والله كي تشوفوا هكذا تعرف باللي سيدي بتي ديطاي راح يزيد لهم غدوه، باسكو كلش باين الاعلام. باسكو هذه اللي على ليبوك قلنا باش يجيك جوار يلعب، باك جوار يدير شونجمون يضرب قرعه، جوار يجي نيغوسي لي بريم. ما شفناهمش هذوما. سي ان بون سين تما هذه سي طرافاي تاع لونترينور اداره كاع راهم واقفين. حتى اللاعبين جوسكا مثلا كنا نسمعوا لي كرون ناسيون يهضروا على لي بريم ما جاوش قريب بويكوت. الجيريان نشوفوا غير الضحك، ما كاش في 23 كاع يضحكوا. ابراهيمي اللي تحب ولا تكره يلعب لي شامبيونز ليغ، انا نشوفه في لي زونتيرمون يضحك سوريون في البون دو توش. ما كانش عندنا هادي ان جوار اللي راهم شحال من كلاب راهو يتمناه.
هذه ما كانتش. نعم. شفنا بونجح اللي خرج بصح خرج راح ديك تاع المدرب ما راحش منا وزعف مام غاتو اوفون ما كناش نشوفوا هذه كان جوار يخرج يشنف يروح البوندوتوش يضرب قرعه نعم، ولا صحيح. هذه سي بيان سي هذه جمال كيما دخل هذيك الروح وهذه تاع اللي قال لك شيخ عمار تاع 11 واحد ما يكون سنا 4 3 جوار شونجمون تاع لو تروازيام ماتش خرجنا بخرجات تما هذه ما كاش منها ربحنا هنا تربح ان جروب دوك هكذا ربح ان جروب باسكو بارتيسيبي 1 مينيت في كوب دافريك بوغ ان جوار يفرح المينيموم جوار اللي ما كانش لعب 90 دقيقه لعب 90 مينيت سي حاجه اللي راح تشجع هذا الجروب باش يروح بعيد. دوكا اليوم دوكا في الليل لي جوار ما باش ولا يباتوا هما 2-2 ولا كل واحد وحده تما اللي روبلاسون ميم اللي على بالو بلي غدوه يكون روبلاسون بالك يكون بلي موتيفي مع الكويكيبي ديالو اللي راح يقول له بلي وميم شفنا دوك لي جوات حبات اللي راهم عايشين في الجزائر مدوا الروح هذيك لي زوج لحقوها لهم. شفنا لي بونجاح هكذا يضحك مع الفلاف واحد لا كونفيرونس ولا بالعمري مع محرز قال له هضر بالعربيه الاخر قال له هضر عملك شو تحس الروح هذه والله ما كانت كنا زمان نهضروا يقول لك يلعبوا كاري وحدهم راهم يقعدوا وحدهم من اللور في الكال كسر كاع لي طابو هذوما هذه دوكا جمال بوتيت سي غراس جمال باسكو بوغ ان جروب لانه هذا عشنا اون فوا نحكي لك اون انيكدوت كنا مع واحد المدرب ما نجبدش اسمه لا نجبدوا كلش نجبدوا كلش رحنا ليكيب ناسيونال لعبوا في مارساي كونت مارساي كي لحقوا زعما سي بون بدل حكم شاك شومبر كتب زعما بالقايد قولوا ماموني تزيري منصوري دار هكذا كاع دو باش شغل لا فيها ميلونج واحد ما حب كاع يرقدوا كيما يحبوا ومن بعد نورمال شغل والو هنا تحس باللي هذه حاجه صغيره نورمالمون يفوا ان اونترينور يافيشي باغ ريسبي ميم طون باغ ريسبي تروح انت معليش حطني مع الجامع ماما الجامع ما وعلاش ما سمعتولوش ماشي حنايا حنا كنا تما راكبين كي يجيك من هيك علاش قلت لك ما كانتش هذه ما حبوش قال لك نو انا جو بارطاج لا شومبر مع فيك ما تقدرش نقول له انا تبات معايا بالسيف هو هذاك ما يقوليش ما كانتش هذه دوك قلت لك سي كراس لونترينور كي تكون عنده شخصيه رجع الجروب رجعوا يد واحده هذه ان شاء الله ان شاء الله راح تدوم نتائج للمنتخب الوطني. تفضل جمال جوستومون انا بارلي هضرنا تكلمنا على بالماضي انا يعني نتساءل شكون هو المدرب الجزائري ولا اللي كان يجي للجزائر ويحكم فريق اللي كان في كارثه كبيره صحيح وكان عايش في القطر رويالمون بيي يفي ان ساكريفيس اكستراوردينير سور لو بلان فينانسي باش يجي يحكم اون ايكيب ريبه ويعاود يبنيها اون 10 موا من نهار سا بريز دو فونكسيون عاود بناها وعاود عطى لها ليطا ديسبي اللي عنده هو إسا حاجات كيما هادو ما تصيبهمش ان شاء الله ونتمنى ما تصيبهمش. صحيح وبالماضي وحتى المنتخب الوطني يعني بحاجه الى نتائج ايجابيه ان شاء الله فيما تبقى في من عمر مهما النتيجه. منافسه الكان. نتوقف مع الصفحه الاشاريه مشاهدينا الكريم بقوا معنا.